يا مؤمن الريفي أنا جيتك زبون، جيتك على مدح أكثر الناس وعنيت، جيت وتعالى الله عما يشركون، لولاه يا مؤمن لطبك ما اهتديت، راضي بحكم الله علي مهما يكون، عالج عيوني لو بعد طبك عميت، ودي أشارك فالبصر من يبصرون، وأشوف دربي لا سرحت ولا ضويت، ولا قنصت أثبت مع اللي يثبتون، وأشوف طيري كل ما وميت ودعيت، يا كثر ما يضرب خوي الطابلون، من كثر ما أكلته وطبعت وكليت، ودي أشوف اللي علي يعرضون، وبعض الليالي ودي أسردون ليت، وأشوف ناس في القفا ما يرحمون، وما وقفت لصاحبي ولا مشيت، لكن يا دكتور جعلك ما تهون، أبغيك كلمة راس دامك ما بديت، اسمع ولا بغلي وزانك يسمعون، ربي كتب يكشف لك أسراري ويجي صورة عديل الروح عندك في العيون، وخاف تقطع هموسك موت ولا عليك أمر أطوها تحت الجفون، وعقبه لو تقطع عيوني ما شكيت، هي راس مالي والعرب ما يدركون إني على باب الممات وما حكيت، يقو قلبي يوم قفلنا الضعون اللي على ذاك الموادع ما بكيت، ويا صبر صبري والعواذل اللي يحسبون إني ذلهت من الهوى ولا سليت، أسكت عساهم من سكاتي يسكتون، وأنا عن اللي في ضميري ما انتهيت، وأدور الفرحة مع اللي يسهرون، وذكروني أخذت فنجال وسريت، أخذت من وقتك يا دكتور العيون، عالج عيوني لو بعد طبك عميت، واستر علي واللي معك لا يفطنون، أنت الوحيد اللي بعد ربي دريت.